عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل فستان بيبي من عمر يوم لعمر 3 شهور. هو بيكون بصدر دائري. هشرح معاكم النهاردة إزاي نعمل الصدر الدائري ونعمل التزايد فيه، وإزاي نعمل الفستان أو نحدد الفستان لمقاس أي مقاس طبعا إحنا عايزينه، مش بس البيبي من عمر يوم ل3 شهور، لا، لأي عمر أو لأي مقاس إحنا محتاجينه، سنة 2 3 حتى لو كان لأي شخص كبير. هنقدر نحدد الصدر الدائري. طبعا هنشتغله ازاي؟ هو طبعا الصدر الدائري بنشتغله بطريقتين في الكروشيه. انا هشتغل معاكم النهارده بطريقه، وفي حلقه تانية ان شاء الله هعمل لكم عمل تاني بالطريقه التانية، بس دي الطريقه اللي هي تكون سهله بالنسبه لكم. الفستان بتاعي النهارده هو فستان البطيخه. هو بيكون فستان، طبعا ما تضحكوش عليا هو فستان بيكون شكل البطيخه، بيكون شكله جميل جدا، وانا عجبني الموديل بتاعه وحبيت ان احنا نطبقه مع بعض، وفي نفس الوقت هو سهل جدا على المبتدئين ان احنا نقدر نتعلم بيه ازاي نعمل صدر دائري لاي عمل بنعمله، سواء لبلوزه، بلوفر، فستان، جاكيت، اي حاجه نقدر نعملها بالصدر الدائري. هنستخدم غرزه العمود بلفه. هستخدم معاكم طبعا الخيوط اللي انا بستخدمها، انتوا عارفين انا بطبق بخيط النول الفرنساوي، لكن الخيوط اللي هتستخدموها ان شاء الله هي خيط القطن او خيط الصوف اللي هو مخصص للبيبي، وطبعا اللي هو بيكون فيه نسبة من القطن، بيكون حلو عشان البيبيهات. وطبعا اشهر نوع يعني موجود في الاسواق اللي هو اليس بيبي، بيكون حلو جدا للبيبيهات. افضل ان انتوا تستخدموه. اول حاجة طبعا هنتكلم عليها النهاردة، انا الالوان اللي هحتاجها للفستان هو اللون الاحمر، لون قلب البطيخ، واللون الابيض طبعا اللي هو الفستان نفسه، اللون الاخضر اللي هو خاص طبعا بقشرة البطيخ، والاسود اللي هو خاص بالبذور. هنبعد بس الخيوط شوية عشان نبدأ نتكلم. هنبدأ دلوقتي. عايزين نعرف أول حاجة بنقدر نحدد مقاس الفستان اللي هنشتغله. أنا طبعا هعمل النهاردة فستان إن شاء الله لبيبي عمر من يوم ل3 شهور. أول حاجة هبدأ أستخدمها هو مقاس دوران الرأس. المقاس اللي أنا هحدد عليه سلاسل البداية اللي هبدأ بيها فستاني لأي عمر من الأعمار هو محيط الرأس أو مقاس دوران الرأس، زي ما بالظبط بنقيس الطواقي. عندنا دلوقتي ده جدول الطواقي، احنا شرحناه مع بعض في حلقة قبل كده. النهاردة طبعا انا هاخد مقاس دوران البيبي من عمر يوم ل3 شهور. مقاس الدوران عندي من 33 سنتي ل 36 سنتي. انا هاخد طبعا المقاس الكبير، لكن لما بكون بعمل حاجة البيبي في سن صغير كده انا بفضل دايما ان اخد المقاس الكبير، لاني ما شاء الله البيبي دايما في المرحلة دي بيكون نمو سريع، وبيفضل جسمه بيختلف من مرحلة للتانية. فاحنا اول حاجة هنستخدمها النهاردة هي مقاس دوران الراس، اللي هنبدأ بيها الدايرة اللي بتكون بداية الصدر الدائري بتاعنا او بداية الفستان. قلنا هنستخدم، نكتب كمان عشان خاطر ما نتلخبطش. اول حاجة عايزين مقاس دوران الراس عشان نحدد طبعا الصدر الدائري مقاسه قد ايه. ليه ما قلتلكوش عدد سلاسل نبدأ بيها الفستان؟ لان طبعا هيرجع الموضوع دوت. ممكن انا اقول لكم عدد سلاسل معينه، مثلا ممكن اقولك ابدأي في 46 سلسله. هيختلف من حاجه عشان عوامل كتير، من حاجه للتانيه هيختلف. عشان مقاس الابره اللي بتستخدميه، ممكن تكوني بتستخدمي ابره اصغر مني او اكبر مني، انا مش هحدد لك طبعا ابره تستخدميها، حسب نوع الصوف او الخيط اللي انت بتستخدميه هتستخدمي الابره المناسبه ليه. تاني حاجه ممكن تأثر لي على المقاس وتخليه مش مظبوط، سمك الخيط. سمك الخيط انت ممكن تستخدمي خيط سميك، ممكن تستخدمي خيط رفيع، فبالتالي مش هيجي المقاس بالظبط زي عدد السلاسل اللي انا اديتهولك. تالت حاجه ودي اهم حاجه طبعا هنقولها، طريقه مسكتك للخيط. في ناس بتيجي لما بتشتغل بتكون ايديها بتشد الخيط شويه فبيكون الشغل بتاعها ضيق، في ناس بتكون ايديها الشغل بتاعها بيكون واسع، في يعني ناس بتكون المقاس بتاعها مظبوط بالملي. فبالتالي المقاس اللي انا هديهولك هنحدده بعدد السنتيمتر، مش هنحدده بعدد السلاسل. عدد السلاسل ده انا هقوله دلوقتي مفيش مشكلة، بس الاساس في تحديد مقاس الفستان اللي بنعمله او الصدر الدائري بوجه عام هو بدايته هو مقاس دوران الراس. احنا هناخد 36 سنتي. 36 سنتي احنا خلاص مش محتاجين للجدول، احنا خدنا منه بس مقاس دوران الرأس بالنسبة للسن اللي احنا عايزينه. 36 سنتي. هنبدأ نجيب دلوقتي، احنا هنبدأ باللون الأحمر. انا اتفقت معاكم الإبرة بتاعتي رقم 2 ملي،
حسب سمك الخيط طبعا الموجود، وهو نفس سماكة الخيط الصوف او الخيط القطن، فممكن تستخدموه بردك. الابرة رقم 2 مللي. هنستخدم الماركرز او العلامات اللي هي اللي بنحدد بيها المقاس بتاعنا. هنستخدم المقص، هنستخدم المتر الخاص بالمقاس. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة نبدأ نعملها، احنا عايزين نشتغل سلسلة بطول 36 سنتي. هنجيب الخيط بتاعنا ونقفل عقدة البداية بتاعتنا، ونبدأ نشتغل مجموعة من السلاسل في حدود 36 سنتي او بالظبط 36 سنتي بالشكل دوت. غرزتنا النهاردة هي غرزة العمود بلفة، سهلة جدا وبسيطة، وكل المبتدئات يقدروا يشتغلوها وان شاء الله كمان ويكونوا محترفات. انا طبعا هكمل السلسلة بتاعتي لغاية ما اوصل ل 36 سنتي، وهقول لكم بعد كده عدد السلاسل اللي اشتغلتها قد ايه. رجعت لكم تاني وانا كده عملت عدد السلاسل بتوعي اللي هم 36 سنتي، وهنقيسه دلوقتي مع بعض. دي طبعا بداية السلاسل اللي اشتغلناها. هنجيب عند الصفر، طبعا انا بقيس من المنطقة دي مش من المكان اللي هنا، يعني مش بقيس من الانش، انا بقيس بالسنتي. هجيب عند الصفر بتاعي وبشد. طبعا انا مش بشد طبعا الخيط بتاعي، لا انا بمشي بيه على المتر بتاعي بدون شد. اهو المقاس بتاعي بالظبط عند 36. يبقى احنا كده قدرنا نحدد مقاس او عدد سلاسل البداية اللي هنبدأ بيها. زي ما اتفقت معاكم، عدد سلاسل البداية ممكن تختلف من شخص للتاني على حسب، طبعا احنا قلنا ان بيأثر فيها عوامل كتيرة او 3 عوامل اساسية، هي مقاس الابرة، سمك الخيط، طريقة مسكتك للخيط. دلوقتي احنا عايزين نشتغل الصدر الدائري للفستان بتاعنا. الصدر الدائري فيه طريقتين للتزايد فيه. انا اتفقت معاكم ان انا هشتغل معاكم الطريقة اللي هي التانية النهاردة، والطريقة الاولى هشرحها لكم في درس تاني وفي عمل تاني ان شاء الله. اجيب الورقة بس عشان نشرح مع بعض طريقة التزايد اللي هنشتغل بيها النهاردة في الفستان بتاعنا. التزايد بتاعي انا دلوقتي هعتبر ان الدايرة دي هي الدايرة اللي عدد سلاسل البداية بتاعتي. هنشتغل اول سطر على السلاسل بتاعتي دي. السلاسل طبعا هعتبر ان دي السلاسل. انا عايزة اقرب لكم بس. اول سطر بشتغله عمود بلفة على كل سلسلة، عمود بلفة بالشكل ده. يبقى اول سطر هنشتغله ما فيهوش اي مشاكل خالص، هو بنشتغل عمود بلفة على كل سلسلة من السلاسل اللي احنا عملناها في البداية. تاني سطر هو اللي هبدأ فيه التزايد. التزايد بتاعي هيكون على الاساس دوت. هشتغل اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بدون تزايد يعني عمود بلفة، والتاني عمود بلفة هشتغل فوقيه عمود بلفة. في تالت عمود بلفة هشتغل تزايد، يعني هشتغل 2 عمود بلفة. نقرب اكتر تاني. في السطر بتاعي كله هشتغله بنفس الاساس. هشتغل اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، رقم 3 هشتغل فوقيها مرتين، وهي دايما اللي هيكون فيها التزايد بتاعي في السطر ده. تاني نكرر العملية بتاعتنا، 1 2 بدون تزايد، رقم 3 هشتغل فوقيها التزايد، يعني هشغل فوقيها مرتين. السطر التاني بتاعي هنبدأ بقى نشتغل من بعد السطر دوت، هنشتغل زي التزايد في الدايرة بالظبط. التزايد بتاعي في السطر اللي فات ده كان في الغرزة رقم 3. السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة اللي بعدها، يعني في الغرزة رقم 4. السطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 5، وبفضل اعمل تزايد في الغرز بتاعتي لغاية ما بوصل طبعا في عدد الاسطر اللي انا محتاجاها، لغاية ما اوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه. هنشوف دلوقتي تاني سطر. نشتغل 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 هي اللي هيكون فوقيها التزايد. واكرر السطر بتاعي بنفس الطريقة، 1 2 3 بدون تزايد، 4 هي اللي هيكون فيها التزايد. تاني 1 2 3 و4 هي اللي هيكون فيها التزايد، وهكذا. السطر اللي جاي هيكون في رقم 5، السطر اللي بعده هيكون في رقم 6، السطر اللي بعده هيكون في رقم 7. فهي دي طريقة التزايد اللي احنا هنشتغل بيها النهاردة في الصدر الدائري بتاعنا. اتفقنا اول سطر هنشتغله هيكون غرزة عمود بلفة فوق كل سلسلة. بسم الله. هنرتفع 3 سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة، طبعا بعد عدد السلاسل اللي اشتغلناه، وانا اتفقت معكم عدد السلاسل اللي اشتغلناه 65 سلسلة.
بس مش ده عدد ثابت هنشتغل بيه. اللي هنشتغل بيه هو عدد دوران، عدد السنتيمتر بتاع دوران الراس، خاص بمقاس اللي احنا طالبينه. هسيب 3 سلسلة اللي انا اشتغلتهم ارتفاع العمود بلفة، وفي رابع واحدة هدخل وهشغل عمود بلفة بالشكل ده، وفي كل سلسلة هدخل وهعمل عمود بلفة، وهكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، ان انا في كل سلسلة هشغل عمود بلفة بالشكل دوت لغاية ما بخلص ال65 سلسلة بتوعي او ال36 سنتي اللي احنا شغلين. هكمل طبعا السطر بتاعي ب65 غرزة عمود بلفة، او ب36 سنتي اللي هي المقاس الاساسي اللي احنا حددنا بيه. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده اكون خلصت السلاسل بتاعتي كلها اللي هي 36 سنتي او 65 غرزة عمود بلفة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. دي الدايرة بتاعتي، بداية المقاس بتاعي اهو اللي هو خاص بالبيبي. انا طبعا ما قفلتوش لان انا عايزاه اعمل الظهر بتاعه مفتوح عشان يكون سهل نتعلم. طبعا احنا لو حابين نقفله دايره على طول فكنا هنقفل من اول ما عملنا السلاسل في اول سلسله احنا عملناها، لكن لما نحب نعمله الظهر مفتوح هنشتغل بنفس الطريقه اللي احنا اشتغلناها دي. في المرحله دي احنا اتفقنا السطر اللي جاي هنبدا نعمل تزايد. طريقه التزايد اللي اتفقنا عليها ارتفاع 3 سلاسل، 1 2 3 ارتفاع العمود بلفه. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت على الناحيه التانية، وهبدا اشتغل في كل غرزة تقابلني. اشتغل اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بدون تزايد زي ما اتفقنا بالظبط. طريقة الشغل بتاعتنا في رقم 3 هي اللي هنبدأ نعمل فيها تزايد، يعني هشتغل فوقيها مرتين. ادي عمود 1 وفي نفس الفراغ تاني عمود، يبقى كده 2. وبكرر السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. اول عمود بدون تزايد، تاني عمود بشتغل في حرف الفي بدون تزايد، ثالث عمود هو اللي هشتغل فوقيه مرتين في نفس الفراغ. 1 2. وهكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقه وهرجع له. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي زي ما اتفقنا. التزايد بتاعي دايما كان في الغرزه رقم 3، يعني اول عمود بدون تزايد وتاني عمود بدون تزايد، ثالث عمود بشتغل فوقيه مرتين. وفي النهايه زي ما احنا شايفين بدا الشكل الدائري بتاعنا يكون بالشكل دوت. احنا طبعا لو طبقنا 2 وزي ما احنا شايفين شغلنا مظبوط اهو، مفيش ورورة ومفيش شكل مختلف. بالطريقة دي هنكمل. وعلى الرغم طبعا ان الخيط اللي انا بشتغل بيه ممكن يكون صعب شوية في الشغل، السطر اللي جاي دوت هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، يعني برتفع 3 سلسلة، 1 2 3. بنلف الشغل بتاعي الناحية التانية بالشكل دوت، الف الخيط على الابرة وبدخل طبعا في اول فراغ يقابلني، وبشغل فوق حرف الفي زي ما احنا شايفين. بندخل في حرف الفي ونشتغل العمود بلفة بتاعنا. اول عمود طبعا انا هتجاهل الثلاث سلاسل اللي بدأت بيهم، مش هخليهم معايا من العدد. هنشتغل ادي 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، كمان رقم 3 بدون تزايد، رقم 4 هشتغل فوقيها مرتين، يعني هي دايما اللي هشتغل فيها التزايد. ادي 1 2. واكرر تاني السطر بتاعي غرزة بدون تزايد، ادي 1 واللي بعدها بدون تزايد، 2 واللي بعدها في حرف الفي كله بدون تزايد، دي رقم 3. الغرزة رقم 4 هي اللي هشغل فوقيها مرتين اهي، 1 نفس الفراغ، 2. دلوقتي احنا اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8. طبعا انا مش بعد التزايد بتاعي، انا عايزة اشتغل بعد كل 10 غرز حتى لو عديناهم مفيش مشكلة. نقول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، فمش مشكلة نشتغل في اللي جاي دوت. يعني كل 10 غرز نضيف لون اسود عشان نبدأ نعمل البذر. انا دلوقتي خلصت العمود بتاعي للنهاية. انا لو هضيف لون جديد وانا في نص السطر كده
هرجع طبعا العمود ده عشان نشتغل مع بعض من الاول، ونشوف هنقدر نضيف لون جديد ازاي واحنا شغالين في غرزة العمود بلفة في نص الشغل. بدخل اشتغل العمود بتاعي دلوقتي. انا اشتغلت اهو من الاول، هلف الخيط على الابرة، هدخل في حرف الفي، الف الخيط واخرج. بقى معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، والمفروض ان الف الخيط واخرج من الحلقتين لو هكمل العمود بتاعي، لكن انا مش هكمل العمود بتاعي بنفس اللون دوت. عشان اضيف لون جديد هسيب الحلقتين دول، بدل ما بسحب الخيط الاحمر ادخل فيهم بالحلقتين، لا هجيب الخيط الجديد بتاعي زي ما احنا شايفين واسيب مسافة من الخيط. هلف الخيط على ايدي بالشكل دوت، وبدل ما اسحب باللون الاحمر الحلقتين الموجودين على الابرة، هسحب باللون الاسود بالشكل ده. بجيب طرفين الخيط اللي معايا دول، طبعا انا لو مش هشتغل بالاحمر فهربط الخيط في بعضه، وبعد كده هبدأ اشتغل باللون الاسود. لكن انا طبعا الاسود هشتغل فيه يعني غرزتين عمود بلفة بس. ادي واحد، مش هنعمل اي ارتفاع طبعا لان احنا في وسط الشغل. عمود بلفة، واللي بعده كمان هنشتغل عمود بلفة، وزي ما احنا شايفين بدخل في حرف الفي، وبحط كمان على الابرة بتاعتي الخيط الاحمر اللي انا بشتغلش بيه، والخيط الاسود اللي هو بداية الخيط بتاعي. الف الخيط واخرج واشتغل بشكل طبيعي. هنضيف لون الاحمر تاني زي ما احنا شايفين اهو. فهنزل اللون الاسود بالشكل ده، وهرفع اللون الاحمر، وهسحب باللون الاحمر الحلقتين الموجودين على الابرة. يعني ما سحبتش باللون الاسود، سحبت باللون الاحمر زي ما احنا شايفين اهو، وما ارتفعتش اي ارتفاع. وهبدأ اكمل الشغل بتاعي باللون الاحمر. احنا عايزين نشوف بس دلوقتي احنا التزايد بتاعنا. كده التزايد هنا 1 2 3 4. يعني المفروض سوري الاسود دوت، لا انا كده لخبطت التزايد، فمعلش مش مشكلة نرجع تاني. احنا دي الرابعة 1 2 3، ودي رقم 4. هشتغل في نفس الغرزة تاني. انا اشتغلت يعني فشرحت لكم فما خدتش بالي ان انا هدخل في نفس الغرزة. هلف الخيط وهدخل في نفس الغرزة بتاعتي عشان احنا في تزايد معانا. هخرج من حلقتين، وهجيب الخيط الجديد نلفه بالشكل دوت، ونخرج من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. شد الخيط واظبطه كويس، وابدأ اشتغل الغرزة اللي بعدها. ادي واحد بالشكل ده، وزي ما اتفقنا بيكون طرفين الخيط معايا الاحمر لان انا هسحبه تاني، والاسود اللي هو بداية الخيط عشان يكون شغل نضيف ومش وحش. الغرزة اللي بعدها بالاسود بردك اهو اشتغل. هضيف في الغرزة اللي جاية لون الاحمر، فبالتالي انا اشتغلت اهو نص العمود، دخلت واشتغلت نصه. هخرج من حلقتين بس، والحلقتين التانيين انا هسيب الخيط الاسود، وهرفع الخيط الاحمر اللي انا كنت سايباه معايا في ظهر الشغل، هسحب بيه من الحلقتين، واشد طبعا الخيط الاسود اظبط الشغل بتاعي. احنا اشتغلنا دلوقتي 2، يبقى فاضل لنا رقم 3 كده بدون تزايد. وزي ما اتفقنا دايما الخيط بيكون معايا في ظهر حرف الفي اللي هو الاسود او الاحمر، يعني اللي انا ما بشتغلش بيه. هلف الخيط وادخل. احنا كده 1 2 3. في رقم 4 هنعمل تزايد. بدخل زي ما احنا شايفين في حرف الفي، بيكون فوق الابرة، ومعايا كمان طرفين الخيط التانيين فوق الابرة علشان نخفيهم خالص. كده 1 2 3، وده رقم 4 اهي. هندخل فيها مرة تانية عشان نعمل التزايد بتاعنا. بقى 1 2 1 2 3 4 5. نكرر تاني التزايد بتاعي. 1 2 3. رقم 4 هعمل التزايد 1، وفي نفس الفراغ 2.
احنا اتفقنا كل 10 غرز هندخل اللون الاسود. احنا دلوقتي اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 بالاحمر، يبقى الغرزة اللي جاية 9 وهي اول واحدة بدون تزايد، 10 ودي تاني واحدة بدون تزايد، 10. طبعا هي ال10 هي اللي احنا هندخل فيها اللون الاسود، فهرجع لنص الغرزة واسحب باللون الاسود. هنزل طبعا اللون الاحمر بالشكل ده وهسحب بالخيط الاسود وهكمل رقم 11 اللي جاية رقم 3 تعتبر بدون تزايد اهي، واللي بعدها رقم 4 هي اللي هعمل فيها التزايد. هشتغل نص العمود باللون الاسود وهسحب باللون الاحمر وهكمل. دلوقتي احنا التزايد بتاعنا 1 2 3 4، يبقى اللي احنا واقفين فيها دي بردك هشغل في نفس الفراغ اللي فيه الاسود واحدة باللون الاحمر بالشكل ده، وبكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة دي، ان انا بشتغل كل 10 غرز بشتغل بعديهم 2 باللون الاسود اللي هو المفروض لون البذر الخاص بالبطيخ. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، وطبعا التزايد بتاعنا في الغرزة رقم 4 في السطر بتاعي دوت. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، واسفة طبعا الجهاز فصل مني. دلوقتي احنا السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4 اللي احنا اشتغلناه، وعرفنا كمان ازاي نبدأ نضيف اللون الاسود اللي هو اللون الخاص ببذور البطيخ. زي ما احنا شايفين الصدر بتاعنا مظبوط اهو، مفيهوش ورارة مفيهوش اي حاجة. لسه ما وصلناش طبعا الارتفاع اللي احنا محتاجينه لطول الكم. هنشتغل تاني طبعا السطر اللي جاي فيه تزايد وهنضيف بردك اللون الاسود، بس هضيف اللون الاسود في المرحلة اللي جاية. هو السطر اللي جاي بس اللي هضيف فيه الاسود، مش هكمل تاني اسود. هضيفه في المكان اللي هو في النص ده، يعني هاجي لغاية هشتغل طبعا باللون الاحمر بتاعي وهاجي للمكان اللي في النص دوت وهضيف الغرزتين بتوعي باللون الاسود. التزايد بتاعي في المرحلة دي زي ما احنا شايفين طبعا الخيطين معايا الاحمر والاسود، ده ظهر الشغل زي وش الشغل زي ما احنا شايفين اهو، نضيف ما فيهوش اي حاجة، وانا ما قطعتش الخيط الاسود بتاعي. دلوقتي هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، وطبعا هاخد الخيط الاسود بتاعي اخليه معايا تحت الشغل. انا عايزه اجيبه بس من ظهر الشغل، وهبدأ اشتغل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5. السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، دخلت في حرف الفي اهو على الابرة، وكمان باخد الخيط الاسود معايا على الابرة علشان طبعا اخفيه وما يبقاش باين معايا في الشغل بتاعي. بفضل اشتغل طبعا ادي 1 2 3 4 بدون تزايد كده، وفي رقم 5 اللي جاية هشتغل فيها مرتين، يعني هعمل فوقيها 2 عمود بلفة، يعني هي اللي فيها تزايد. 1 2 وبكرر تاني نفس الحكاية. 1 وانا دلوقتي هوصل للمكان اللي هو في النص ما بين اللي هي عند البذرة بتاعة البطيخ اللي هعملها كده. 1 2 هشتغل بس نصها، هسيب الخيط الاحمر وهسحب الخيط الاسود الحلقتين اللي موجودين معايا على الابرة، واشد الخيط اظبطه بس شوية، ما شدوش قوي عشان ما ابوظش شكل الغرزة. الف الخيط. احنا اشتغلنا دلوقتي كام؟ 1 2 3 4، وطبعا انا بشتغل 2 اسود بس فمش هكمل الغرزة، هنزل الاسود وارفع الاحمر اخرج منه بيه من الحلقتين بتوعي كده. اشتغلنا 4 في رقم 5 اللي فيها تزايد 5، يعني هشتغل فوقيها في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، وبالطريقة دي بكمل طبعا الراوند بتاعي. بشتغل 4 بدون تزايد، وفي رقم 5 بشغل فيها مرتين، ولما باجي طبعا للمنطقة اللي في النص هنا بدخل اللون الاسود تاني اللي هو لون بذر البطيخ. هكمل الراوند بتاعي دوت بنفس التزايد في رقم 5 لغاية ما اخلص السطر كله، وطريقة ادخال بردك اللون الاسود لغاية ما اخلص الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الراوند بتاعي اللي كان التزايد بتاعي فيه في الغرزة رقم 5،
وبالشكل ده خلاص انا مش هضيف اللون الاسود تاني، خلاص هما 2 سطر بس. احنا زي ما احنا شايفين الشكل دوت، الشكل الدائري بتاعي اهو. زي ما احنا شايفين الوش والظهر نضيف، لازم ناخد بالنا من شغلنا دوت، لان الفستان بتاعنا ده احنا بنشتغل على الوشين، فبالتالي ما ينفعش اقول لا انا ممكن اخلي اي عيوب او بقايا خيط او الخيط باين من الظهر، لان انا ما عنديش ظهر هنا في الفستان ده لسه دلوقتي. لغايه دلوقتي انا ما عنديش ظهر، انا لسه بشتغل على الوشين بالشكل دوت. خلاص بعد ما خلصت بقص الخيط الاسود بتاعي، خلاص انا مش محتاجاه بالشكل دوت. وانا مثبتاه كويس زي ما احنا شايفين، هنشتغلنا عليه كل الغرز اللي فاتت. في الراوند اللي جاي انا لسه عايزه اعمل تزايد تاني. عايزين نعرف امتى نوقف التزايد بتاعنا، امتى اعرف ان الصدر الدائري بتاعي وصل للمقاس المناسب للطفل او للشخص اللي انا بعمل له العمل اللي انا بعمله. الصدر الدائري ده، الصدر الدائري انا لازم اوصل لطول الكتف. طول الكتف بالنسبه للطفل اللي عنده او الطفله اللي عندها من يوم ل3 شهور هو 9 سنتي. يعني انا محتاجه، دي تاني حاجه اهي هنكتبها مع بعض في الورقه بتاعتنا. اول حاجه كان مقاس دوران الراس اللي هو 36 سنتي اللي بدأنا بيه عدد سلاسل البداية، دي كده رقم 1. رقم 2 الله أعظم والعزة عندهم لله، معلش الأذان يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. رقم 2 هو طول الكم. طول الكم اللي هو بالنسبة للفستان بتاعي لسن 3 شهور هو 9 سنتي الشكل دوت. دي تاني حاجة هقدر احدد بالنسبة لي التزايد بتاعي هيقف ولا لا. وفي حاجة تانية برضك تحدد لي التزايد بتاعي هوقفه ولا لا. ايه هي؟ رقم 3 مقاس نصف دوران الصدر. انا دوران الصدر بتاعي بالنسبة للفستان دوت للعمر دوت 46 سنتي، النص بتاعه 23 سنتي. انا ازاي بقيس مقاس دوران الصدر او نص دوران الصدر؟ زي ما احنا شايفين انا لما باجي اقيس طول الكم باجي من عند الزاوية دي بالظبط كده، الحتة المايلة دي، بحط المتر بتاعي من عند الصفر وبقيس. انا دلوقتي وصلت 5 سنتي، انا محتاجة 9 سنتي، يعني هشتغل كمان 3 او 4 سطور بالشكل ده زي ما احنا شايفين. لازم اوصل ل9 سنتي عشان اقيس نص دوران الصدر. احنا اتفقنا دوران الصدر بتاعنا 46 سنتي اللي هو الدوران كامل اللي بنقيسه من تحت الباط، من عند العظمتين اللي تحت الباط بنلفه على الصدر من فوق. دلوقتي هاجي لما هقيس نص دوران الصدر بقف فين او بقيس منين؟ بقف في المنطقة دي اهي. بس طبعا المفروض ان الكلام ده هنعمله بعد ما نخلص شغلنا. بقف في بداية الزاوية دي وبنزل بالشكل دوت وبحط علامة عندي في المكان اللي بيكون هنا اللي هو تحت المكان ده اهو الزاوية دي. وبالناحية التانية برضك اهي بداية الزاوية دي من هنا. مش بقيس انا دلوقتي، انا بحدد المكان بس بتاعي بالشكل دوت اهو. المكان بتاعي هنا اهو خط كده واحط الماركر بتاعي. هنشوف ده نص دوران الصدر زي ما احنا شايفين، والنص التاني بيكون متقسم معايا في كمين وطبعا في الظهر. المقاس دوت هنشوفه هو 23 سنتي ولا لا. انا محتاجة 23 سنتي دلوقتي اهو بداية الصفر لغاية هنا. لا طبعا انا عندي هنا 16 سنتي، ده لسه طبعا التزايد بتاعي مش هوقف لغاية كده. يبقى ده ثالث عامل احنا بنستخدمه علشان نقدر نحدد ازاي نوقف التزايد في الصدر الدائري. بنشوف طول الكم، طبعا لو الطفل قدامي انا بشوف الطول عليه، لو الطفل مش قدامي طبعا بستخدم جدول المقاسات العالمي للاطفال او طبعا لاي فئة عمرية وبشتغل عليه بنفس الطريقة دي. او لو طبعا لو حابين ان انا اقولها لكم ان شاء الله هعمل لكم عنها حلقة باذن الله واقول لكم فيها المقاسات المطلوبة بالنسبة للاطفال، ونعمل حلقة كمان للسيدات او رجال بالشكل دوت. انا خلاص هشيل العلامات بتاعتي لان انا لسه مش في المرحلة دي هوقف التزايد.
لسه هنشتغل تاني تزايد في المرحلة اللي جاية. السطر اللي جاي هبدأ التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 6، لان السطر اللي فات التزايد بتاعي كان في الغرزة رقم 5. فهشتغل 5 عمود بلفة بدون تزايد، وفي رقم 6 هشتغل فوقيه مرتين. ودايما زي ما احنا شايفين بسم الله، دي 1 2 3، نرتفع 3 سلاسل. هلف الخيط بتاعي بالشكل دوت، الشغل بتاعي بالشكل دوت، وهبدأ اشتغل 1 2 3 4 5 بدون تزايد، و6 في الفراغ بتاع ال6 في حرف الفي هنشتغل 2 عمود بلفة هي اللي فيها التزايد. 1 2، وهكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع له. رجعنا تاني زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. خلاص خلصت الراوند او السطر اللي كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 6. وزي ما احنا شايفين الصدر بتاعنا مظبوط، ما فيهوش اي ورورة وما فيهوش اي مشاكل. الشكل ده اهو. في المرحلة اللي جاية هبدأ اضيف اللون الابيض. بس قبل ما اضيف اللون الابيض هتاني طبعا في المرحلة دي بتاني اقيس طول الكم بتاعي، الكتف سوري، طول الكتف بتاعي، وبشوف وصل لكام سنتي. انا دلوقتي اهو وصل عندي 6 سنتي، يعني لسه فاضلي 3 سنتي، لسه هشتغل براحتي. انا المفروض ان انا هضيف سطر باللون الابيض، وهضيف سطر او سطرين باللون الاخضر ايا كان بقى العدد، لغايه ما نوصل لل3 سنتي اللي احنا هنشتغلهم. ده الخيط الابيض بتاعي بالشكل دوت اهو. ازاي اضيف لون جديد بالنسبه لغرزه العمود بلفه في اخر السطر او في بدايه السطر طبعا اللي بعده؟ انا طبعا اشتغلت اخر السطر بتاعي بالشكل دوت، لكن اخر عمود انا اشتغلته هرجع تاني فيه نعمله مع بعض. هلف الخيط وادخل اشتغل، الف الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، وباللون الجديد نخرج من الحلقتين التانيين. سيب مسافة من الخيط طبعا كافية. هلف الخيط بالشكل ده، هاخد الحلقة دي اخرج بيها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. انا في المرحلة دي مش هشتغل تاني باللون الاحمر، فخلاص هقصه بالشكل ده، وهربط طرفين الخيط في بعض كويس جدا. طالما هفصل خيط يبقى اربطه في الخيط الجديد. نربط الطرفين كويس جدا اهو بالشكل ده. بعد ما ارتفع سوري انا لسه ما ارتفعتش، بعد ما قفلت شديت الخيط الابيض من الحلقتين. في المرحله دي انا طبعا هرتفع سطر جديد، هبدا ارتفع ال3 سلاسل باللون الابيض. 1 2 سوري 3. هلف الخيط بتاعي بالشكل دوت. السطر دوت هيكون التزايد، انا لسه طبعا بعمل تزايد، لسه التزايد بتاعي هيكون في الغرزه رقم 7. السطر اللي فات كان التزايد في الغرزه رقم 6، يبقى السطر ده التزايد وهيكون في الغرزه رقم 7. بجيب طبعا الخيط بتاعي، طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم اهم في ظهر حرف الفي كالعاده عشان نخفيهم طبعا تحت الشغل، وارتفعنا 3 سلاسل، وهبدا اشتغل الاعمده بتاعتي. ندخل طبعا في حرف الفي، واحط كمان على الابره طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم، واشتغل الاعمده بتاعتي. ادي 1 2، وتاني طبعا محتفظه بالخيط بالفتلتين اللي هما ما بشتغلش بيهم في ظهر حرف الفي كده. 3 4 5 6، والغرزة اللي جاية رقم 7 هشغل فيها التزايد، يعني هشغل فوقيها 2 عمود بلفة. ادي 1، وفي نفس الفراغ تاني 2. تاني بكرر 1 عمود بدون تزايد، واللي بعده 2 بدون تزايد، وبكمل 3 بدون تزايد،
4 بدون تزايد، 5 6 بدون تزايد، رقم 7 هشغل فوقيه مرتين هو اللي فيها التزايد، ادي 1 2 وهكذا. طبعا بكمل 6 عمود بلفة بدون تزايد، ده اولهم. انا بس حبيت اكمل معاكم المرحله دي، هي نفس طبعا طريقه التزايد بتاعتي، هي انا بتزايد في السطر ده في الغرزه رقم 7، بس انا اشتغلت لغايه ما دريت الخيوط بتاعتي كلها بالشكل دوت داخل الشغل. وخلاص احنا في المرحله دي ممكن خلاص بقى نبدا نشتغل نعمل لنفسينا وش نشتغل عليه. هكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقه، ان انا بشتغل 6 غرز بدون تزايد، وفي رقم 7 اشتغل فوقيها مرتين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص انا خلصت السطر اللي باللون الابيض زي ما احنا شايفين اهو، زي ما احنا شايفين. وبدأت كمان دخلت اللون الاخضر زي ما دخلناه بالظبط في اللون الابيض. انا بس حبيت اختصر معاكم الخطوه لان احنا شرحناها قبل كده. بالشكل ده اهو. ودلوقتي هقيس طبعا طول الكتف بتاعي وصل كام سنتي. بسم الله. الصفر بتاعي طبعا بيكون عند البداية. دلوقتي اهو بقى معايا 7 سنتي، يعني فاضل 2 سنتي هخلص الراوند اللي باللون الاخضر. التزايد بتاعي في السطر اللي باللون الاخضر ده هيكون في الغرزة رقم 8، لان السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 7، يعني السطر الجاي هيكون التزايد بتاعنا في الغرزة رقم 8. هخلص السطر اللي جاي التزايد بتاعي في الغرزة رقم 7 سوري 8. 1 2 3 4 5 6 7، والتمانية بنعمل فيها بنشغل فيها التزايد بتاعنا يعني مرتين بالشكل دوت. بشغل 7 غرزة عمود بلفة بدون تزايد، وفي رقم 8 بشغل فوقيها مرتين. هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلصت الراوند بتاعي اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 8. وبالشكل ده خلاص بعد ما عملنا الدوران بتاعنا بالشكل ده، في المرحلة دي هبدأ اقيس طول الكتف بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الشكل دوت طول الكتف اهو، احنا عند الصفر بالشكل ده اهو. شغلنا طلع بالظبط مظبوط من الصفر للتسعة، يعني انا في المرحلة دي وصلت خلاص لطول الكتف اللي انا محتاجاه. هنشوف بقى تاني حاجة، يعني انا هوقف تزايد لغاية كده. طيب هل يا ترى بقى نص دوران الصدر هو المقاس المناسب للبيبي، ولا هحتاج ازود عليه حاجة؟ هنشوف ازاي هنحدده بما اننا خلاص وقفنا تزايد، لان طول الكتف بتاعنا هو الطول المناسب. اتفقنا ان انا هحدد المكان اللي هقيس منه نص دوران الصدر. بسم الله، عفوا، بسم الله. طبعا احنا بنيجي من المنطقة دي بداية الرقبة اهي، بقف عندها وبنزل المكان بتاعها اهو، بحط العلامة بتاعتي. انا مش بحط العلامة دي عشان اكمل الفستان بتاعي دلوقتي، لا، انا بحط العلامة دي عشان اشوف نص دوران الصدر بتاعي اللي هما 23 سنتي. دلوقتي اهو المكان بتاعي اللي هشتغل فيه هنا اهو، وحطيت الماركر التاني. طيب نقيس المسافة دي كام سنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. كده عندي 18 سنتي، يعني فاضل لي كام سنتي؟ 5 سنتي. ال5 سنتي دول علشان ازودهم واشتغلهم هزودهم في الحتة اللي تحت الباط دي. هقسم ال5 سنتي، يعني انا دلوقتي قست نص دوران الصدر بالنسبة لي هنا طلع لي 19 سنتي، وانا محتاجة 23 سنتي.
نظبطها بالظبط اهي. يعني انا محتاجة 5 سنتي بالشكل ده. فين المتر بتاعي؟ ال5 سنتي على ال2 هيبقى محتاجة في كل تحت، يعني كل باط منهم او كل تحت كتف منهم 2.5 سنتي. احنا وصلنا دلوقتي خدنا نص دوران الصدر. احنا اتفقنا ان دوران الصدر بتاعي للمقاس دوت السن دوت 46 سنتي، نص دورانه 23 سنتي. المقاس اللي احنا قسناه طبعا بعد ما وصلنا لطول الكتف اللي احنا محتاجينه. في الحالة دي ممكن اعمل حاجة، يا اما ازود سطر كمان وابقى وصلت للمقاس اللي انا عايزاه. ده لو حابة طبعا ان انا ازود طول الكتف، لكن انا مش حابة ازود طول الكتف عن كده. يا اما ازود ال5 سنتي اللي ناقصين لي تحت الباط، وانا دوت ان شاء الله اللي هعمله دلوقتي. فاحنا عرفنا دلوقتي اول حاجة استخدمناها مقاس دوران الراس اللي هو كان 36 سنتي للسن دوت اللي هو 3 شهور، من يوم ل3 شهور. عرفنا طول الكتف، انا كاتباها الكم لكن هي الكتف، سوري. الكتف بتاعي 9 سنتي. مقاس دوران الصدر 46 سنتي، نص دوران الصدر 23 سنتي. طيب هنشيل دلوقتي ده، واتفقنا الزيادة بتاعتي هتكون، بس قبل ما اعمل الزيادة بتاعتي اللي هم 5 سنتي، انا دلوقتي اهو خلاص هنا في اخر السطر بتاعي. او مش هقفل دلوقتي، هخليها دلوقتي الاول نحدد المقاس بتاعنا، نقسم تقسيمة الصدر بتاعتنا وبعد كده هنرجع. طيب المرحلة اللي جاية عايزين نعرف تقسيمة الصدر الدائري بنعملها ازاي. تقسيمة الصدر المربع احنا بنبدأها من البداية خالص، يعني بنعمل عدد سلاسل البداية بنقسمها طبعا بالطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها قبل كده، الصدر الدائري الفستان بيبي قبل كده برضك. فبنبدأها من البداية، بنقسم التقسيمة بتاعت الصدر المربع من البداية. لكن الصدر الدائري بنقسم التقسيمة بتاعته بعدد الغرز اللي احنا اشتغلناها في آخر سطر. فاحنا دلوقتي هعد الغرز اللي انا اشتغلتها دي كلها في آخر سطر، واما هعمل فيها حاجتين، يا اما هقسمها على 4، نقسمها عدد غرز آخر سطر اشتغلناه في الصدر على 4. بستخدم يعني على 4/4، ربع للكم وربع لوش الفستان صدر الفستان، ربع للكم التاني، ربع للظهر. او هعملهم على 3 تلات، تلت تلت تلت، والتلت التالت ده بقسمه على 2. هقول لكم ليه. يعني تلت للوش وتلت للظهر، والتلت التالت هناخده للكمين، هنقسمه على 2 يبقى للكمين. بس انا بفضل طبعا اللي هي احنا بناخد عدد الغرز اللي هي في اخر سطر، في السطر اللي هو في الصدر المربع، وبقسمها على 4، ربع لكل حاجة فيهم. وفي طريقة تانية اهي بالشكل دوت، ان انا قسمت الشغل بتاعي زي ما احنا شايفين كده، زي ما احنا شايفين قسمت الشغل بتاعي بالشكل دوت على 4 اهو. احنا كنا فاتحين بالشكل ده، هنقسمه كده وهجيب الابرة بتاعتي وهاجي في النص طبعا بالظبط، احط الابرة بتاعتي، انا عايزة النص بالظبط اهو بالشكل ده. هجيب بقى الماركر بتاعي عند اول ربع اهو في المنطقة دي اللي انا خرجت منها الابرة، هشبك الماركر بتاعي، وتاني ربع اهو هشبك فيه الماركر التاني. وكده احنا ما عدناش حاجة، يا اما نعد ونقسم على 4 ونحط الماركر، يا اما
نشغل بنفس الطريقة دي. وبحط الماركر، وده اخر واحدة عندي احط فيها الماركر بتاعي بالشكل ده. طبعا بظبط الماركر بتاعي كله في مكان واحد زي ما احنا شايفين، وبعد كده بفتح الشغل بتاعي زي ما احنا شايفين كده، ده مظبوط. وبفضل طبعا اظبط كويس جدا الزوايا بتاعتي كلها بالشكل ده. زي ما احنا شايفين لو نلاحظ كلهم في مكان واحد، في خط واحد، في الاربع اطراف بالشكل ده. باجي طبعا بشبك ده الكم بتاعي الاولاني، وده الصدر نص دوران الصدر، وده الكم اللي هو التاني، والظهر زي ما احنا شايفين هو دوت اهو بيكون بالشكل ده. دلوقتي انا مش عايزة خلاص اللون الاخضر، انا هشتغل باللون الابيض. رجعت طبعا لغاية نص العمود، وهدخل اللون الابيض بتاعي هقص الاخضر، وهربط طبعا الابيض في الاخضر. في المرحلة دي انا عايزة اقفل الفستان بتاعي. هرتفع بس الاول ارتفاع العمود بتاعي، بس قبل ما ارتفع ارتفاع العمود بتاعي همشي سلسلتين، واحد اتنين، وهروح اشبك فين؟ في الطرف التاني بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. يعني اشتغلت سلسلتين بدون ارتفاع خالص من اللون الجديد، ورحت شبكت في اول عمود موجود عندي في الاتجاه التاني بغرزة منزلقة. هرتفع بقى 3 سلسلة، 1 2 3، وهبدأ اشتغل فوق كل عمود بلفة بعمود بلفة زيه. دلوقتي ده اول واحد اهو، واحد، وفوق كل واحد واحد زيه، فوق كل عمود عمود زيه، لغاية ما اوصل للمكان اللي انا حاطة فيه الماركر. وبكده اكون وصلت لمكان الماركر الاول. هشيله، هشتغل مكانه. وفي المرحلة دي انا عايزة اروح طبعا لفين؟ لمكان الماركر التاني. بضم الكتفين على بعض بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. قفلت ده الكتف بتاعي، عايزة اروح للمكان ده. اتفقنا ان انا عايزة 5 سنتي زيادة على المقاس بتاع الدوران بتاع الصدر والظهر، فهقسم. اتفقنا ان احنا هنقسم ال5 سنتي. هي راحت فين الخيط؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الخيط بتاعي هقسمه على ال5 سنتي، سوري، هقسمهم على الكتفين او على تحت الباط بالنسبة للكمين. يبقى دلوقتي انا عشان خاطر اروح للاتجاه التاني ال5 سنتي 2.5 لكل كم منهم او كتف منهم، يعني انا ال5 سنتي 2.5 سنتي عملوا معايا 6 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 6، وهروح للطرف التاني. هشيل الماركر بتاعي اهو المكان بتاعه،
وهروح اشتغل عمود بلفة في مكان الماركر. بالشكل دوت احنا اهو اشتغلنا الفستان بتاعنا وزودنا المسافة اللي احنا عايزينها تحت الباط بتاعي. وهقيس تاني ال2.5 سنتي بتوعي زي ما احنا شايفين اهو بالظبط 6 سلاسل. وهكمل بقى شغلي بالشكل دوت. هكمل هشتغل بعد كده عمود بلفة فوق كل عمود بلفة لغاية ما اوصل للماركر التالت ده بالنسبة لي، لان انا دلوقتي شبكت اهو. بالنسبة للفستان شبكت جزئين في بعض وده كده الكم بتاعي. لسه عايزة اشبك كمان الطرفين دول. طبعا هشتغل لغاية ما اوصل للمكان الماركر دوت، وبعد كده هعمل زي ما عملت هنا، بس هشتغل لغاية ما اوصل للماركر دوت وهرجع لكم. الشكل دوت زي ما احنا شايفين انا خلاص اشتغلت كل الاعمدة بتاعتي دي. وصلت هنا للماركر رقم 3 عفوا. هشتغل عمود بلفة في مكانه و6 سلسلة 1 2 3 عفوا 4 5 6. هروح هقفل طبعا الشغل بتاعي بالشكل ده على بعضه. هشيل الماركر الاخير وفي مكانه هشتغل عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وببدأ اشتغل اعمدة لغاية ما بوصل لبداية السطر بتاعي. هكمل وهرجع لكم. هكمل طبعا بالشكل دوت على نفس الدوران بتاعي فوق كل عمود بعمود بلفة زي كده. خلاص اكون وصلت لنهاية السطر. وصلت للسلسلتين اللي عملناهم من تحت. لو تفتكروا هشتغل فوق السلسلتين 2 عمود بلفة اهو كده 2. وهروح في تالت سلسلة اشتغلناها وهقفل بغرزة منزلق. رفع طبعا 3 سلسلة عشان ابدأ الراوند الجديد بتاعي زي ما احنا شايفين اهو. بدأنا نعمل الجزء الاسفل من الفستان بتاعنا عشان اظبط شغلي خالص. انا عايزة اقفل المكان ده. طبعا انا بقفله بزراير. بعد كده وهنشوف مع بعض. كده خلاص احنا قفلنا الظهر بتاعنا. وطبعا احنا بعد كده بنعمل له زراير وكمان الوش بتاعه زي ما احنا شايفين. بعد السطر دوت هشتغل كمان 3 سطور بنفس العدد، او لا نشتغل سطرين عشان انا المفروض بعد كده ان انا هبدأ اعمل تزايد. عشان الفستان بتاعي المفروض ان هو يجي بالشكل دوت، يبدأ يزيد المساحة بتاعته بحيث ان هو يكون من تحت واسع شوية زي ما احنا شايفين اهو. احنا طبقنا الصدر الدائري بتاعنا وكمان وصلنا لمقاس اللي هو دوران الصدر زي ما احنا شايفين المناسب للسن دوت. وقلنا ازاي امتى توقفنا عن التزايد. وقلنا طبعا احنا عرفنا ان احنا بنوصل للعدد اللي هو المقاس بتاع طول الكتف، وكمان نص دوران الصدر بنوصل له بنقيسه طبعا من المنطقتين دول زي ما اتفقنا. بننزل كده ونحط الماركر بتاعنا ونقيس. بعد كده بنشوف اذا كان مناسب فبنشتغل على الاساس دوت. بنقسمه على 4 او بنقسمه على 3 تلات، تلت للوش وتلت للكمين، بنقسمه طول الظهر. والا طبعا لو حسيت ان نص دوران الصدر بتاعي لسه مكملش السنتيمتر بتاعه فبزود سطر كمان على طول الكم. يبقى الطريقتين اللي بنزود فيهم المقاس عشان نوصل لنص دوران الصدر، يا نزود سطر تزايد في طول الكم، يا اما بنعوض دوت ونعمل عدد سلاسل اللي هو المقاس اللي ناقص لي بقسمه على 2 وبعوضه تحت الكم او تحت الباط زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بالطريقة دي زي ما اتفقنا هشتغل كمان سطرين بدون تزايد. احنا ارتفعنا خلاص 3 سلسلة
وهبدأ اشتغل بقى على الدوران بتاعي كله، على كل عمود بلفة بعمود بلفة زيه لغاية ما اوصل للست سلاسل. هشتغل فوقيهم 6 عمود بلفة، وهكمل طبعا الدوران بتاعي كله لغاية ما اوصل تاني للمكان دوت. هقفل بغرزة منزلقة في 3 سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها. هكمل كمان سطرين على نفس العدد بتاعي بدون تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت 3 سطور بعد السطر اللي اشتغلناه مع بعض. الفستان بتاعي خلاص اتظبط، ومقاس الكم بتاعي اتظبط، وكمان الوسط او الصدر بتاعي خلاص. احنا دلوقتي كل المطلوب مننا ان احنا نبدأ نتزايد في الفستان بتاعنا بالشكل دوت. هنيجي بالشكل دوت طريقة التزايد بتاعتنا، لان احنا خلاص هنبدأ نشتغل الفستان بتاعنا. بس القطعة اللي تحت دي التزايد بتاعي ان انا برتفع 3 سلسلة، وببدأ اشتغل على السطر اللي جاي دوت اللي انا فيه. هشتغل اول واحدة بدون تزايد، وتاني واحدة بدون تزايد. في تالت عمود بلفة هشتغل مرتين، يعني هعمل التزايد دايما في الغرزة رقم 3، وهكذا بكمل الراوند بتاعي كله ان غرزتين بدون تزايد، والتالتة بعمل فيها التزايد. وبعد كده برتفع، بخلص السطر بتاعي، بقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع، وبرتفع تاني 3 سلاسل. الخمس سطور اللي بعد السطر اللي احنا بنعمل فيه التزايد مش هشتغل فيهم تزايد، يعني هشتغل غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة عمود بلفة بدون تزايد لمسافة 5 سطور. وبرجع بعد ال5 سطور بعمل سطر تاني فيه تزايد بنفس الطريقة، ان انا بشغل 2 بدون تزايد، وفي رقم 3 بعمل التزايد بتاعي، وارجع تاني اشتغل 3 او 4 او 5 سطور حسب طبعا طول الفستان اللي احنا حابينه. وفي نهاية السطور انا بشتغل سطر احمر وسطر ابيض وسطر اخضر، ده بيكون اخر سطر معايا. انا هشتغل بنفس الطريقه دي لغايه ما اخلص طول الفستان، ولما هخلص طول الفستان هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل دوت اكون خلصت خلاص الارتفاع او طول الفستان بتاعي. بس في معلومه مهمه عايزه ارجعها معاكم. انا في التزايد عملت السطر اللي احنا اتفقنا عليه، اول سطر عملت فيه التزايد، وبعد كده اشتغلت 5 سطور، ما احتجتش اعمل تزايد تاني. زي ما انتم شايفين طول الفستان دوت مش محتاج ان انا اعمل تزايد تاني، لكن نفس القاعده اللي انا قلتها لكم وشرحتها فان انتوا تتبعوها في تزايد. بالنسبه طبعا لاي مقاس اكبر من كده لو حابين تعملوا تزايد بنشتغل بنفس القاعده اللي انا قلت لكم عليها. لكن في الفستان ده بصراحه عشان اكون واضحه معاكم، انا ما احتجتش اعمل غير مره واحده بس التزايد، وبعد كده نزلت بالفستان بتاعي بنفس الشكل ده زي ما احنا شايفين. وبعد كده انا لسه طبعا ما ركبتش الزراير. لو حابين المنطقه بتاعه الزراير دي بنشبك خيط جديد، وبنشتغل في المنطقة دي كلها بغرز الحشو. وطبعا احنا عارفين ارتفاع غرزة العمود بلفة بيكون 3 سلاسل، فعلى كل عمود هنشتغل 3 غرزة حشو. وبعد كده هنقفل هنا وبنركب الزراير بتاعتنا بشكل طبيعي، وزي ما احنا شايفين ان غرزة العمود تسمح بدخول الزرار، فما فيش مشكلة، مش هنعمل لها اي عراض. دي كان الفيديو بتاعنا النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من